السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم راح ندير لكم حساء بالخضر بالبطاطا حلوة والبسباس. نبداو على بركة الله. هنا عندي اللحم، نحطوه هنايا بجيه ونجيب نواسيلكم نقطع لكم الخضرة. هنا عندي بصله كبيرة نقطعها على 4 ولا هنايا راهي تطحن. من بعد هنا عندي 2 حبات بسباس، هذه نخلوها بالحشيش تاعها هذا نقطعوها هنايا، نقطعوهم على 2. هنا عندنا درنا 2 حبات، وهنا هنايا عندي 3 حبات زروديه جزر، نجيب نقطعوهم هنايا. هكا. وهنا عندي 2 حبات بطاطا حلوة. بطاطا الحلوة هذه مليحة اللي عندهم السكر ربي يشافيهم. هنايا نقطعها هكا. بطاطا الحلوة هذه مليحة، فيها فوائد مليحة لصحة الانسان. شوفوا كي دايرة. كاين اللي يبغي يديرها في الكوشة يشويها، كاين اللي يطيبها زواجه، الله يبارك. شوفوا تقدروا تاكلوها حتى خضرة. وعندي هنايا 2 سنينات ثوم. هذه هي الخضرة نتاعنا تاع الحريره. هنا عندي كيكوطه ندير فيها مغرف تاع زبدة، وندير مغرف تاع زيت، وندير فيها طرفه تاعي تاع اللحم تاع الدجاج، وندير الخضرة اللي قطعتها. نديرهم على نار ونخليهم يتقلاو. وهنا راه يتقلى لي الخضرة تاعي، راه تتقلى. نزيد نضيف هنايا، ندير لكم المغرف تاع عدس هذاك اللي جاي ال couleur تاعو orange. ونزيد هنايا، هنا عندي مغرف تاع كيري تاع الحريره، وعندي مغرف راس الحانوت. وندير هنايا نص مغرف هكا صغيرة تاع فلفل الكحل، حب الكحله نقولوها. وهنا عندي عود تاع قرفه صغير، وعندي الكركم مغرف صغيرة تاع كركم، وعندي وحده جنبو تاع غلمي ولا ديرو تاع الدجاج. وهنا عندي القزبر. القزبر ديروا هذا اللي فيه اللي عنده الحب، هذا يجي فيه الحب كيما هكا، تجيكم الحريره فيها البنه تاع القزبر. وعندي شوية نعناع، وندير ربطه تاع قزبر. donc نديرهم في كيما راني نقلي. وهنا بعد ما تقلات لي مليح نضيفوا لها الماء السخون، نبلع عليها ونخليها طيب. هاي عندك شوفوا كيف طابت. وراني نحيت اللحم ونحيت هذاك القزبر ما نطحنوش. وهنا راني نسيت ما قلت لكمش قبيلة بلي ما درتش الملح لخاطر الجنبو فيه الملح. هنا نزيد نميكسيها. هنايا راني ما درت لا طوماطيش تاع القوطي لا تاع الحبة، راني خليتها كيما هكا. ميكسيوها مليح. نحب هذيك الخضرة الحلوة. وهنا ها عندك راهي عاقده، شوفوا هنا راهي عاقده. نزيد لها غير شوية نديرها تعقد. واللي بغات تصفيها في عندها كاش صفايه تصفيها فيها، بات دوك كاين الزروديه خاطر تيجوا فيها دوك الخيطان. ها هي بعد ما عقدت هنايا نحطها لكم في صحن التقديم، ديرها لكم هنا في صحن التقديم. ما شاء الله جات عاقده وجات بنينه وجات حلوة، فيها المذاق تاع البطاطا الحلوة، فيها ريحه البسباس. ما شاء الله، الله يبارك في هذا الشتاء، ما يليق لكم غير ديروها، جربوها بنياتي والله ما تستغناو عليها. شوفوا كي دايرة. نتمنى تجربوها وتذوقوها وتردوا لي الخبر بنياتي. وهنا نديروا لها ورقة تاع بسباس. وهنا عندنا العشاب تاع الحريره، هنا يتباعوا عند العشاب، اللي بغات تزيد دير فيهم ريحه شابه وبنه هايلة. وها هي الحريره تاعنا، شوفوا كي جات دايرة، جات روعه ما شاء الله. هذه مليحة ديروها في الشتاء ولا ديروها في رمضان ثاني، في رمضان ما شاء الله اللي ياكلها ما يستغناش عليها. بصحتكم والسلام عليكم.